ستتطور السلالاتية حصيلة قلب هذا النظام القائم رأسا على عقب أيديولوجيا وعمليا. وفي هذا النظام المسمى بالأبوي ستتجذر الإدارة البطريركية بتحالف خبرة الرجل المسن مع الحاشية العسكرية للرجل القوي إلى جانب الشامان الذي هو نوع من قيادة القدسية التي تسبق عهد الكهنة. تعبر خبرة الرجل المسن الشيخ عن تجارب الحياة المتراكمة، ويمكن تصور مجلس الشيوخ في هذا السياق. فإدارة الشيوخ المسنين الجيرونقراطية قد برزت كتطور مبكر في بنية القبائل، والرجل العجوز هو الشخص الحكيم الذي تؤخذ مشورته وتنهل منه المعارف والحكم، والمجموعة بحاجة إليه. بالمقابل فهو يسعى إلى التغلب على مشقات الشيخوخة عبر تجاربه تلك. هكذا يقام توازن من هذا النوع مع المجموعة. أما الرجل القوي فيعبر عن السعي للنفاذ من حصار المرأة الأم من خلال القوة المكتسبة من احتراف الصيد، فقوته البدنية وتقنيات الصيد تضاعف من حظه في الصيد الموفق. والاتحاد الذي أسسه مع الشباب اليافعين الساعين للاستفادة من خاصيته هذه قد زاد من فرص نجاحه. ربما أن أول حاشية عسكرية في التاريخ قد برزت على هذه الشاكلة. هكذا حقق الرجل تفوقا بارزا إزاء المرأة لأول مرة في التاريخ، فالتحالف الذي أبرمه مع شيوخ القبيلة سيعزز من النظام الأبوي ضد النظام الأمومي. الحلقة الأخيرة من هذا التحالف هي الشامانيون، موزعو الشفاء وأصحاب المعجزات في المجتمع. يتكفل الشامان بوظيفة الكاهن والساحر معا، فهو معلم وربما أول محترف في المجتمع. تتأسس مهنية الشامان في المجموعات تدريجيا على الرغم من اختلاطها ببعض الشعوذة، وعادة ما يكون الشامان رجلا. ومع تحالف هذه القوى في إنشاء السلالاتية فإنها تلحق ضربة قاضية بالنظام الأمومي. لطالما نصادف في الوثائق السومرية آثار الصدامات المحتدمة فيما بينهم. هكذا يغدو الرجل أبا الأطفال ومالكهم في ظل هذا النظام، بل ويرغب في الإكثار من أولاده وبالأخص الذكور لأجل القوة، ويحكم قبضته على المدخرات التي أنجزتها المرأة الأم اعتمادا عليها. وهكذا يتطور نظام الملكية، فإلى جانب الملكية العامة لدولة الكهنة تبرز الملكية الخاصة للسلالات والأسر الحاكمة، وأبوة الأطفال ضرورة على هذا الصعيد. إن بروز السلالاتية والبطريركية والأبوة برهان ومؤشر في آن معا على الدنو من المجتمع الطبقي، فالسلالات تستفيد من قواها العسكرية لإنجاز الثورة السياسية في خضم منازعاتها مع دولة الكهنة. وتدون النصوص السومرية العديد من الصدمات والتقلبات السياسية في هذا المضمار. وبالفعل فقد غلب نظام السلالة على دولة أور المنشأة بعد دولة المدينة أورك. تؤكد السلالات أور الأولى والثانية والثالثة على بروز هذا التطور. وإدارة السلالة شبيهة بنظام سياسي أكثر علمانية مقارنة مع إدارة الكهنة اللاهوتية، حيث تنشأ إلهيات جديدة وتتدنى مرتبة الكهنة ليغدوا نوابا في القيادة السياسية. ورغم أنهم لا يفتؤون يؤدون أدوارا مهمة، إلا أنهم سيخسرون قواهم طرديا، وسيتحولون إلى مروجين مقدسين للنظام الجديد وإلى أدوات ساذجة لتأمين شرعيته. أي أن الآلهة المقنعة مولدة الدولة ستعتبر ضمن حاشية الملك المتستر وفي المرتبة الثانية والثالثة، ولن يتردد الملوك المنحدرون من السلالات عن إعلان ذواتهم ملوكا آلهة بهدف الاستفادة من درع الشرعية التي تؤمنها لهم طبقة الكهنة المؤسسين للدولة. يتجذر التمايز الطبقي مع مرور كل يوم، ويتزايد تعداد المدائن، ويثبت نمط المجتمع الذي أسميناه بالمدنية السومرية ديمومته وتمأسسه عن جدارة. هكذا نقلت السلالية في مجتمعات الشرق الأوسط تقاليدها الغائرة في القدم إلى يومنا الراهن. لذا فعدم تطور أنماط النظام الجمهوري والديمقراطي في الشرق الأوسط مرتبط عن كثب بالتداول النابع من نظام الكهنة والسلالات. لقد حدد نموذج مجتمع المدنية السومرية مسار تطور المدنية في العالم بقدر النموذج النيوليتي بأقل تقدير. وما يميز المدنية عن الثقافة كمصطلح هو ارتباط الأولى بالتمايز الطبقي، فالمدنية معنية بثقافة الطبقة ودولتها،
أما تمأسس التمدن والتجارة والإلهيات والعلم وتطور البنية السياسية والعسكرية وبروز القانون على حساب الأخلاق وظهور الجنسوية الاجتماعية الذكورية، فكل ذلك يعد مؤشرات سائدة في مجتمع المدنية الجديد. وبمعنى من المعاني يمكننا تسمية مجموع هذه المزايا بثقافة مجتمع المدنية، ويتطابق الاصطلاحان في هذه الحالة ويستعملان بنفس المعنى. هكذا تبدأ موجة ثانية مشابهة لسياق انتشار ثقافة المجتمع النيوليتي المنبثقة من الهلال الخصيب نحو جميع أرجاء العالم، ولكن مع فارق هذه المرة، حيث سيضاعف من ذاته ويتكاثر بعقد قران أولاده الجدد الذكور لا الإناث مع الفتيات الراشدات من كافة أنحاء المعمورة، بعد أن يكون قد أنجبهم وأنشأهم في أراضي الهلال الخصيب بصفته مهد المدنية، التشبيه في محله، حيث يمكننا الافتراض بأن انتشار الثقافة النيوليتية قد تأسس وتعزز على الأغلب مع نضوج قدرات وكفاءات فتيات الإلهة الأم في كل بقعة وطأناها في العالم، في حين أن مجتمع المدنية الذي يعبر عن الثقافة الذكورية السلطوية يعني تمأسس الأولاد الذكور في أماكن توسعه. هكذا فإن جيل الرجل المدنية والذي سيجعل من الفتاة الصبية حرمة تابعة له سينجب الذكور أساسا، سينصهر المجتمع ذو الغالبية النسائية في بوتقة المجتمع ذي الهيمنة الذكورية، لتتكاثر وتتوضد رجولة مدنيتنا ولتصل يومنا قوية.